ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. مرحبا جميعا، رجعنا لكم فيديو جديد وحلقة جديدة يا شباب عن فيديو بدي اكتشف سكن لأي وحدة. فيلا نبدأ يا شباب. فتلاقوا رابط الفيديو اسفل الفيديو بالوصف. هاد اف يا شباب، اف شفتوا يا شباب؟ انا ذكي سيدة. يا ايه يا بي، واحدة من الاثنين. لا بي لك ذكاء هون اسياد الفورتمان. منين هاي التتبية؟ إذا قلنا اي والله يا شباب كتير صعبة هاي يا شباب. هلا انا الي 3 نقطتين. هاي اف يا شباب، متأكد انه اف. شفتوا؟ ذكاء عبقرية يا شباب. اكتبوا لي بالتعليقات كم وحدة انتوا عرفتوا. هاي سي لا اي شفتوا؟ لك يا عمي هون ابطال الفورتنايت خاتمينها. اي شفتوا؟ لك هلا على فكرة انا صرت ما خسران غير وحدة. هذا اي لا سي يا عمي ما بدي سؤال. اذا قلنا اف لا اكيد يعني اف، مستحيل ما تطلع اف. شو قلتلكم؟ انا خاتمة والله يا شباب. انا ما شايف الفيديو هذا جي اتش ما شايفه لهذا السكن، انا ما بعرفه. فنقطتين صرت خسران انا والبقايا رابحوا. هاي الضيعة سي لا دي 3 صرت خسران. بعرفه هذا السيزون السابع بي. اوه ماي جاد، انا معلم. اذا قلنا هاي سكن لا سي اوه صرت كم وحدة خسران يا شباب؟ يمكن شيء 4. فيلا انتهى الفيديو الثاني يا شباب. هاي الفيديو الثاني، اثنيناتهم تلاقوا الروابط اسفل الفيديو. لا هاي دي متأكد انا دي اول صوت. لا مستحيل تجزأ لها، لك في تغيير بالنغمة. دي لك سي كأني يا شباب عاطينا هيك ضغطة للنغمة. شفتها؟ لك دي هاي دي. والله يا شباب حبا لله الرقصة، ولو انه
رقصت منوبة وبتيجي مع الحساب بس حلوة. هاي اي شو قلت لكم؟ هلا ما صرت خسران غير وحدة. سي بي. يلا خسران تنتن هلا انا. بي. ايه يا الله صرت خسران 3 من اصل 8. هاي ايه هلا هاي ايه. يا الله يا شباب والله كتير صعبة يعني مدبلج الصوت. عرفتها هاي بي متأكد 100% بي. شو قلت لكم؟ يعني هلا انا صرت خسران يا 3 يا 4. هاي دي متأكد يا شباب. انا مدبلج اصوات. هاي اي سي. يا الله رقصت بنت السلي. هاي دي. ايه يا الله والله يا شباب صعب يعني مستحيل تعرفوا. اكتبوا لك تعليقات كم وحدة عرفتها من دون كذب. دي لا بي لا اي بي قلت لكم بي. دي هاي دي. شو قلت لكم؟ لك انا يعني شو بدي احكي معلم بالاصوات. اي شو قلت لكم؟ لكم بي فلوس يا شباب. سمعتوا انت النغمة؟ بي سي. يا شباب والله اصوات كتير صعبة. اكتبوا لنا بتعليقاتها من دون غش. اي لا تكون بي. يلا والله يا شباب كتير صعبين. اكتبوا لنا بتعليقاتها. يلا وهون نوصل لنهاية الحلقة. لا تنسى تضغط لايك وتشترك بالقناة وتفعل زر الجرس عشان كل ما نزل فيديو يجيك اشعار. يلا مع السلامة. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.